اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني إلى حبك، واجعل حبك أحب الأشياء إلي يا رب. روحوا إخواني، هاي ليالي وصال، هاي الليالي ليالي وصال، ليالي جمال. هاي الليالي رب العالمين شايل آلاف الحجب بينه وبين خلقه. الليالي هاي الليالي روحوا اذكروا الله وترنموا بذكره، تسولفوا وياه، قولوا له يا رب احنا بيننا وبينك حجب، انت ارفعها، ذنوب وخطايا وكذا اغفرها، لان هاي هي اللي مخليه الكتل الظلمانيه عن رؤيه الجمال. قولوا له إلهي أشكو إليك نفسا بالسوء أمارة، وإلى الخطيئة مبادرة، وبمعاصيك مولعة، تسلك بي مسالك المهالك، وتجعلني عندك أهون هالك، كثيرة العلل طويلة الأمل، إن مسها الخير تمنع، وإن مسها الشر تجزع، ميالة إلى اللهو واللعب، ميالة إلى اللعب واللهو، مملوءة بالغفلة والسهو، تسرع بي إلى الحوبة وتسوفني بالتوبة. إلهي أشكو إليك قلبا قاسيا. بالرين والوسواس متقلبا، وأشكو إليك عينا عن البكاء من خوفك جامدة. عين لأن القلب قاسي، هاي العين حتى عبرة ما بيها. لو ما الله راحمنا بالحسين حتى بكاء ما نبكي، بس رب العالمين جاب لنا هاي المدرسة العظيمة، مدرسة سيد الشهداء سلام الله عليه، خلانا شوية نحن ونبكي على الحسين، فترق قلوبنا فنتجه إلى ربنا فنذكره فنبكي من خشية الله. إنسان خليه يستغل إخواني هاي الليالي، يستغلها في غسل عينه بالدموع، غسل قلبه من أدران الكراهية والعداوة والحقد والضغينة وسوء الظن، بالمحبة والإيمان واليقين. على الإنسان أن يستغل هالليالي، يطلب من الله التوحيد الحق. فإذا رزق الله عبده توحيده وولاية آل بيت نبيه تلطف عليه فجره إليه جرا رفيقا، حتى قال له ادن مني، اقترب عبدي يا.